Bien, ensuite, donc dernière partie, représentation du réel. Représentation du réel. Donc, représentation en simple précision sur 32 bits. Donc, قبل بدا كنا يعني في الديسيمال توت لي نومبر كيتكتبوا على شكل كتابة علمية على هذا الشكل. باغ اكزومبل x ايكال يعني واحد النومبر ديالو ا اولا غنديرو يعني يقدر يكون بوزيتيف سوا نيجاتيف، كنديرو على شكل ايكالا موان 1 بويسونس س، يعني الاشاره ديالو سوا بوزيتيف سوا نيجاتيف فوا ا اوكي فيرغيل يعني واحد فراكسيون باغ اكزومبل نسميها غروند ام فوا 10 بويسونس ليكسبونسون تري يعني باغ اكزومبل عندنا يعني 5321 donc égal à quoi? Égal à donc par exemple moi donc égal à moins 1 puissance 1 donc يعني قلنا في السين كتكون يعني فاش كتكون بوزيتيف كنديرو 0 فاش كتكون نيجاتيف كنديرو هذاك الشيء اللي قلنا قبيله ا و موان 1 donc فوا 5,321 fois 10 puissance moins 3 ou la fois 10 puissance 3 pardon. Très bien. Donc يعني ça égale à ça. متفقين؟ très bien. donc نفس العمليه غنديروها مع يعني في البينير. très bien. donc عندنا représentation en simple précision sur 32 bits يعني très facile. اللي فهمتوا هذه غتفهموا هذه. اوكي donc n égale خصنا نكتبوا n يعني لي نومبر اللي كنخدموا فيه خصنا نكتبوه يعني في البينير بيان سور موان 1 بويسونس سين يعني الاشاره ديالو بوزيتيف ولا نيجاتيف فوا 2 بويسونس او بليس 127 دونك هنا او بليس 127 دونك هاد او هو ليكسبوزون خصنا نزيدو على هاد الشكل 2 بويسونس او بليس 127 فوا 1,6 مونتيس تري دونك علاش درنا 32 بيت حيت لا جمعنا السين عندها 1 بيت ليكسبونزون عندو 8 بيت المونتيس عندو 23 بيت تري بيان يعني الا جمعنا هادو غنلقاو 32 بيت بالضبط تري بيان دونك غنعطيو ليكزامبل باش تفهموا ولكن قبل غنقراو هاد ريبريزونطاسيون اون دوبل بريسيسيون سور 64 بيت دونك ان خصنا نكتبو على شكل موان 1 بويسونس سين فوا 2 بويسونس او بليس 1023 نضرب هنا 127 ولكن هنا 1023 فوا 1 مونتيس دونك كلشي بحال المختلف هو البويسونس خصنا نرجعو على 1 بليس 1023 دونك هاد هو ليكسبوزو بيان سور دونك السين كتاخد 1 بيت ليكسبوزو كياخد 11 بيت المونتيس كياخد 52 بيت تري فاسيل دونك نعطيو ليكزامبل في 32 بيت يعني بريسيسيون سامبل هادي بريسيسيون دوبل حيت 20 هي 32 فوا 2 اوكي هي 64 تري بيان دونك نعطيوها في سامبل حيت سامبل هو اللي كيتعطى بزاف بيان اوكي تري بيان دونك ليكزامبل الا فهمتوا ليكزامبل ليكزارسيس غيجيكم تري فاسيل حيت نفس الميثود اللي غنستعمل في ليكزامبل غنستعملوه في ليكزارسيس تري بيان يعني بالنسبه للفقره ولا البارتي راها تري فاسيل اوكي دونك يعني دوني لا ريبريزونطاسيون اون سامبل بريسيسيون سور 32 بيت دو نومبر ديسيمال a égale à moins 1000 تري دونك moins 1000 اول حاجه خصنا نكتبوا على هذا الكتاب الا كتبنا على هذه الكتابه سي دونك يعني ماشي اسهل حاجه هي بعد اول حاجه خصنا الميل نحولوه للبينير دونك هنا في الديسيمال بيان سور دونك اول حاجه خصنا نحولو للبينير اون فوا غنحولو للبينير غتعطينا هذه الكتابه فاش تعطينا الكتابه غنشوفو البويسونس هاد البويسونس غنحولوه للبينير غتعطينا هنايا اوكي ليكسبوز دونك باش نفهمو باش منبقاش غير ما فاهمينش كندير نبدا على بركه الله دونك 1000 divisé par 2 égale à 500 le reste égale à 0 500 divisé par 2 égale quoi? Égale à 250 le reste est 250 le reste égale à quoi? Égale à 0 250 divisé par 2 égale à quoi? 125 le reste égale à 0 125 divisé par 2 donc 50 donc 62 le reste égale à 1 donc 62 divisé par 2 égale à 31 le reste égale à 0 31 divisé par 2 égale à
15, le reste 1. 15 divisé par 2. Donc 15 divisé par 2, 7. Le reste égale à 1. 7 divisé par 2, 3. Et le reste 1. 3 divisé par 2, 1. Le reste 1. 1 divisé par 2, 0. Le reste 1. Très bien. Ça y est. Donc A égale. Donc le moins ديالنا يعني غنديرو moins دونك عندنا هي 1 السين ديالنا بيان سور وغنبدا القراءة ديالي من دوات اغوش دونك 1 1 1 عندك تحسب السين بوحدها اوكي 1 1 0 1 0 0 0. Donc 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 et 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 et 10. Très bien. La base, bien. Donc نمسحو هادي متبقاش محتاجنا. Très bien. حيت الآن الأمور واضحة. دونك شنو هي الدوزيام إيطاب؟ خاصنا نحولو على هاد الكتابة. أوكي. دونك غنديرو على شكل موازا بويسونس كوا بويسونس 1. لو سين ديالنا 1 نديرها بالغوج يعني بحال اللي كتبت هنا. fois 2 puissance quoi on a fait d'abord fois 1,1 1 عندك تحسب هاد الان لا من هنا نسى السين 1,11 0 1 بغيتي تكتب 0 0 0 ماشي مشكل. دونك بقات لينا البويسونس. كيفاش غنعرف بويسونس؟ غنجي نحسب من هنا شحال حولت لي فيرغول 1 2 3 4 5 6 7 8 9 دونك بويسونس 9 صاي تري بيان. دونك لحد الان الامور مزيان. دونك وصلنا للنرف تخي. دونك هنا شنو غادي ندير دابا ليكسبوزون؟ دونك هنا يعني هاد او ماشي هي ليكسبوزون، هاد او غنزيد عليها 125 باش تعطينا ليكسبوزون. اوكي دونك خرجت لينا دابا او يعني البويسونس ايكال 9. دونك 9 غنديرها نزيد عليها 125 عاد نحولها للبينير. اوكي دونك 9 بليس 127 اوكي باردون. Donc 7, 7, 14. Donc 6, 3, 1. Donc il y a 136. Donc 136 غنحولوها للبينير. Très bien. فوا غنحولها للبينير غنشوف واش فيها بيت 8 بيت. سي فيها 8 بيت دونك فري. سينو يعني لقيت فيها يعني 9 اولا كثر دونك نو. لا لقيت فيها يعني 7 بيت غنكمل بزيرو. ماشي شي حاجه صعيبه، ولكن الا لقيت فوق من 8 بيت راه ماشي شي حاجه مزيانه. Ok, donc 136 divisé par 2, donc 50, 15, donc 65, ok, 68, très bien. Donc le reste égale à 0. Donc 68 divisé par 2, donc 3, donc 34, le reste 0. 34 divisé par 2, donc 15, 16, 6, 16, 17, donc 17, le reste 0. 17 divisé par 2, donc 8, le reste 1. 8 par 2, 4, le reste 0. 4 par 2, 2, le reste 0. 2 par 2, 1, le reste 0. 1 par 2, donc 0, 1. Ça y est. Donc ça égale à quoi? Égale à 1. Bien sûr décimal, donc 1 0 0 0 1 0 0 0. donc نحسبوا شحال واش عندنا 8 بيت 1 2 3 4 5 6 7 8 تري بيان صاي. دونك يعني غنديروا لي ماشين ديالنا اللي غتكون غير ديك الشكل. دونك شنو بقى لينا؟ صاي بقى لنا بالنسبه للمانتيس. المانتيس هو هذا.
دونك بالنسبه للماتيس فيه 23. بالنسبه هنا ما عندناش 23. شنو غنكمل بالزيرو ولكن اون دروا دو هاد الرقم. تخيل دونك غنكمل بالزيرو. دونك غنديرو لي ماشين ديالنا اللي غتكون على هاد الشكل. دونك ا ايغال دونك لو سين ديالنا غنديرو علاش حيت نيجاتيف. دونك ليكسبوزون ديالها هو 1 0 0 0 1 0 0 0. Très bien. Donc le reste ça. Mon 10 donc 1 1 1 1 0 1 0 0. Donc le reste 0. Donc 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23. صاي دونك هذا هو الا ديالنا يعني في الماشين ديالنا. دونك بحال هكا كتقرا في الاورديناتور. تري بيان. دونك يعني ديرنا البارتي هادي بقات لنا واحد البارتي ولكن ما غاديش نقدر نديرها. علاش؟ حيت هي اصلا تخي فاستيل ومتعلقه بكم نتوما يعني على حساب واش كتقدروا تعقلوا وتقدروا تحفظوا. دونك انا ما غاديش نحفظكم بيان سيغ. دونك لاحظوا معايا عندنا واحد الطابلو اللي كيتسمى ASCII. ASCII دونك هو هذا. نتمنى يعني يكون بان لكم. دونك لاحظوه معايا مزيان. اوكي تري بيان. دونك هاد الطابلو يعني فيه يعني لاحظوا معايا عندنا كود كاركتير. دونك بالنسبه لكود سا كاركتير سا. بالنسبه لكود سا كاركتير سا. كود كاركتير كود كاركتير. تري بيان. بالنسبه هنا الكود يعني هاد الكود باغ اكزومبل كيقول لك يعني في لي كيسيون كودي اون كود ASCII انفو. دونك باغ اكزومبل كيعطيك يعني لي نومبر على هاد الشكل. باغ اكزومبل 127 باغ اكزومبل كيقول لك يعني عطينا يعني سميتو كود ديالها في ASCII. دونك لي كود هما هادو هما هاد الارقام. اوكي تري بيان. دونك لاحظ معايا 1 فين هي كتجي تشوف هنا 1 فين كاينه 1 كتلقاها فين هي ها هي. دونك هي 49. دونك كتكتب 49. 2 فين هي 2 ها هي 2. اوكي هي شناهي هي 50. 7 فين هي ها هي 55. اوكي 55. تري بيان. صاي هذا هو الكود ديالنا يعني ماشي عطينا اكزومبل تري فاسيل. دونك باغ اكزومبل كيكون عندنا يعني بزاف ديال الحوايج. باغ اكزومبل هنا السباس باغ اكزومبل كيكون عندنا لي سباس. اوكي يعني هي 32. باغ اكزومبل لي نومبر هما سا. l'alphabet minuscule et majuscule. donc majuscule ça et minuscule ça. اوكي تري بيان. يعني ما جيتش حاجه صعيبه بيا. دونك نتمنى يعني ديروا. دونك كنحاول نلقى شي فوطو ديالها ولا نصور هذا ونلوح لكم في ديرنيير اولا في الفيديو الاخير يعني فاش نكمل الكور. تري بيان. دونك نتمنى يعني تكونوا استفدتوا لحد الان بيا. دونك هادشي هو المجهود ديالي اللي نقدر نعطيكم في هاد الكور ديال لانفورماتيك الكوداج. دونك كما قلت لكم يعني شي اخر متعلق بكم. دونك نتوما هادشي كافي يعني باش تقدر تجيب موين في الكونكور اولا في اكزام في هاد سميتو. مي يعني الموين يعني كاين اللي ما كيبغيش يعني كيبغي اكثر يجيب يعني مونسيون 12 يعني او موان 12. دونك يعني خصك ضروري يدير المجهود ديالك. اوكي دونك يعني صا كافي باش تجيب 10. اوكي يعني الا راجعتي صا كافي باش تجيب 10. تري دونك نتمنى يعني تكونوا توفقتوا باش تستافدوا من هاد الكور وبون كوراج.